من آلاف السنين غضب الإله رع وبعت بنته سخمت للانتقام من البشر، وده لأنهم عصوا أوامره وابتعدوا عن عبادة الحق. وبدأت سخمت في الانتقام وقتل البشر بهستيرية لدرجة إنها قربت تفني جميع الخلق، لولا تدخل الإله رع اللي قرر يدي للناس فرصة تانية عشان يتعظوا ويرجعوا لطاعته. وبسبب شدة غضب سخمت اللي كانت مخليها السما بتتهز، كان لازم الإله رع يخدعها عشان توقف قتل، فقدم ليها كمية كبيرة جدا من النبيذ الأحمر المخلوط بالدم البشري. ولما شربته سخمت سكرت وهديت خالص وتوقفت عن القتل. ومن النقطة دي بقت سخمت هي آلهة الغضب والحرب والأوبئة، والكهنة كل يوم بيأدوا طقوس قدام تماثيلها لتهدئتها وتجنب غضبها. وكمان الملوك المصريين استعانوا بيها في المعارك عشان تقاتل معاهم، وده اللي خلى الملك ابن الثالث يؤمر بنحت 730 تمثال ليها. وبما ان سخمت في الاصل اتخلقت من عين راع اللي بتجسد قوته، فهي بقت بتتصور على شكل انثى